اب والله مشتهية كبدة. شنو كبده؟ كبدة كبدة، شبيك؟ هاي تسوي حميسة. كبده؟ اوقفي اوقفي. شنو؟ قصدك كبده؟ لك كبدة مال الدجاج، شنو هي كبدة كبدة؟ ايوه ترى انتم معدان والله. شنو كبده كبده كبده؟ كبد كبد، كلها تقول كبد كبدة. ايوه هسه شنو هي؟ هسه كتبي بالجوجل، تمام، كبده تطلع، كبده ما تطلع. انتم اهل البصرة عمي شبيكم؟ كبدة والله. يا اخي شوف، حتى هذا اللي يقول بعد كبدي ما يقول بعد كبدي، بعد بعد كبدي يعني. كبدي، بعد كبدي، احنا ناس مثقفة. بعد كبدي حتى. ايوه لا بعد لا. كبدي حتى ما بيها طعم. ايوه ما بيها طعم. شنو هي؟ چا اقول لك من اتزوج شنو تعلمين جهالي هيجي؟ طبعا. چه كبدة شنو بالچه هي؟ يحجون؟ لا كبدي. إيه. كبدي عيوني. عبدو.